السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم la vidéo في احسن الاحوال. غبرنا عليكم بزاف بزاف كما كتشوفوا، والله العظيم الا يعني هاد الغبرات هادي كاملة اللي غبرنا كانت خارجه عن ارادتنا، يعني ما كرهناش اننا نديروا لكم فيديوهات، ولكن كما كتعرفوا يعني كانت عندنا اشغال اللي مهمة باش اننا نقضيوها. طلعنا هكا لكازا، جبنا سلعه جديده. راكم عارفين مرة في شحال الانسان خصو يمشي يوقف على شغالو ويشوف الجديد في السوق ويشوف شنو كاين، يعني ماشي ضروري غتبقاي جالس وكتسناهم يصيفطوا لك. صافي. وبالنسبة للسلعة، اللي بغى شي حاجه، اللي بغى شي pièce د الموتور ولا شي حاجه، مرحبا به، راه كلشي موجود، كلشي كاين، مرحبا بكم كاملين. بالنسبة للدراري، لديك ال SH اللي كنت قلت لكم عليها، راه déjà partagينا معكم بزاف الفيديوهات ملي كان هكا المعلم كيصايبها. صافي، وما كتبش باش اننا نكملوها لكم في المونتاج، ما كتبش باش اننا نصوروا لكم كلشي بالتفصيل، فخديت هكا غير لقطات، غير الصور اللي كانوا عندنا و partagيتهم معكم باش تشوفوها كيفاش ولات، لان صراحة راكم عارفينها كيفاش كانت، راه شفتوها كانت حالتها carénage مدقدق مكرج، كانت الكادر ديالها مصدي، راه تعاودت في الصباغه، كلشي تقاد، كلشي تعاود، ولات زوينة بزاف. المهم خليكم معايا، راه عندي واحد المقيطع غادي ن partager معكم باش تشوفوها فاش دارت en marche ولات خدامه مزيان.